ست مطلقة من سنين فبتتعرف على راجل من على النت، وبيكون الراجل بيحكي لها عن نفسه انه وسيم جدا وجميل، لكن المفاجأة ان هو بيكون قصير خالص حوالي متر ونص كده. والست لما بتشوفه بتصدم صدمة عمرها وبتكون عاوزة تنهي المقابلة وتمشي، لكن الراجل بيبدأ يتكلم معاها وبتعجب بشخصيته، ولما بتتكلم معاه بترتاح له وبيحكي معاها في كل حاجة ويكون دمه خفيف جدا. فعلا جد النمل ويعمل عمل. وهنا نعرف ان الراجل ده على الرغم ان هو قصير بس غني جدا، وبيكون راجل اعمال كبير وصاحب شركات كتيره وعايش حياه حلوه جدا، وكان بيلعب كل الالعاب وعنده ثقه في نفسه كبير. والبنت بتكون شغاله سكرتيره في شركه، بتفكر في الموضوع، عرفت ان مستقبلها مع الراجل ده بيكون احسن واحسن من الحياه اللي هي عايشاها دي. وهنا الراجل بيخليها تجرب لعبه القفز من الطائره، ويهلبوا هما الاتنين مع بعض ويتجوزوا ويعيشوا حياه سعيده مع بعض. ما تنساش تصلي على النبي وتعمل لايك واشتراك في القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.